القطار ينادي توت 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 توت. منتدى الدكتور عمرو خالد يقدم برنامج قطار المعرفة. فكرة وتأليف نهضة عربي. قراءة النص وأداء الشخصيات رندا حسن، نركب فوق حصان شهاب صيام، نركب فوق حصان الطائر والدب يضحك أدهم صيام، إبراهيم محمد، القطار بأعلى صوت. فريق التصميم هذا قطار ينادي ياسمين محمد، نرسم نهضة عربي. نزهو بأحلى الألوان. فريق الدعاية نرسم أجمل بستان. رانيا سامح، نزهو بأحلى نورة عبد الله، نلعب ميسة سيد، بالكرة الذهبية. رندا حسن، نلعب بالكرة نهضة عربي. الذهبية. يضرب إخراج شاطرنا بالشوت. نهضة عربي. توت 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 توت. صح قطار بأعلى صوت. توت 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 توت. هذا قطار ينادي. الحلقة 10. ركب الأطفال وليلى ومها بقطار المعرفة وابتدأت الرحلة، وإلى القاطرة الأولى. مع الحروف الأبجدية نتعلم أن عدد الحروف هي 29 حرفا. تقول الحروف الأبجدية: ها أنا هنا، السلام عليكم. وعليكم السلام. تتعلمون معي الحروف الأبجدية؟ نعم. حرفنا اليوم هو حرف الراء، ويقع في أول الكلمة مثل رمان، ويقع في وسط الكلمة مثل سيارة، ويقع في آخر الكلمة مثل زهور. يفرح الأطفال وليلى ومها ويقولون: أرفع أكفي إلى الرحمن يا رب، أدعوه ليل نهار يا رب، من لي غيرك يا إلهي، في السراء وفي الضراء، يا رحمن استجب دعائي، أدعوك أنت يا رب، أدعوك أنت يا رب. ونتعلم الأخلاق والآداب مع المعلمة فاطمة. إنها هنا بقاطرة الحديث النبوي الشريف. تقول المعلمة فاطمة: السلام عليكم. فيرد الأطفال وليلى ومها: وعليكم السلام. تقول المعلمة فاطمة: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره. اليوم سنتعلم الإحسان إلى الجار، وإليكم هذه القصة. سكنت عائلة أبو نوار حيا جديدا، وكانوا لا يعرفون عنه الشيء الكثير. وفي إحدى الأيام قرع جرس الباب، وذهب أبو نوار وفتح الباب، ثم قال أبو نوار: من بالباب؟ قال أبو حسن: السلام عليكم. قال أبو نوار: وعليكم السلام. قال أبو حسن: أنا جاركم أبو حسن، وهذا ابني حسن، أسكن بهذه البناية، ووددت أن أتعرف عليكم. قال أبو نوار: تفضل بالدخول. وصار بين الجيران علاقة طيبة واحترام وود كبير. وكان حسن ينتظر دائما ابن جيرانه نوار ليذهبا سويا للمدرسة، فنوار غريب بالحي
ولا يعرف بعد طريق المدرسة. وفي إحدى الأيام افتقد أبو حسن جاره الذي كان يتواجد دائما بالمسجد بكل الصلوات، وعند ذلك أسرع الجار إلى بيته وطلب من زوجته أن تذهب لبيت الجيران وتطمئن عليهم، وأخبرتها أم نوار بمرض زوجها وأنه الآن في المستشفى. وعندما علم بذلك ذهب أبو حسن ومجموعة من أهالي الحي ورجال المسجد لزيارته بالمستشفى والاطمئنان عليه. وكانت أم حسن قد اهتمت بشؤون أم نوار ووقفت بجانبها خلال هذه الفترة، وقالت أم حسن: أنت امرأة صالحة، عليك بالدعاء فالله سيشفيه بإذنه. وعملت أم نوار بالنصيحة وأخذت تدعو الله تعالى. أما حسن فقد وقف إلى جانب نوار أيضا، فقد تراجع مستوى نوار بالدراسة بمرض والده، وكان يقول له حسن: أتحب والدك؟ يقول نوار: بالتأكيد. يقول حسن: إذن ادرس جيدا يفرح والدك بنجاحك، صدقني أنه سيعود إلى البيت بإذن الله. وبالفعل يهتم نوار بدراسته، وبالفعل تفرح العائلة والجيران بعودة جارهم سالما بعد أن شفاه الله. تقول المعلمة فاطمة: ما رأيكم بالقصة؟ فترد ليلى ومها سويا: إنها جميلة وعلينا أن نحسن لجيراننا. ويرد الأطفال: لابد من مساعدة الجيران وعدم إيذائهم. تقول المعلمة فاطمة: أحسنتم وبارك الله فيكم. السلام عليكم، أنا رجل التاريخ. وعليكم السلام. معلوماتي اليوم عن شخصية تسمى سعيد بن زيد القرشي، من كبار الصحابة. هو ابن عم عمر بن الخطاب، وزوج أخته هاجر للمدينة، وهو أحد العشر المبشرين بالجنة. كان من السابقين إلى الإسلام، هو وزوجته أم جميل فاطمة بنت الخطاب. كان سعيد بن زيد رضي الله عنه مجاب الدعوة وعرف بالزهد، وتوفي بالمدينة سنة 51 هجرية رحمه الله. شكرا يا رجل التاريخ. المرة القادمة عليكم واجبا، هو أن تذكروا لي يا صغار أسماء العشر المبشرين بالجنة، فذاكروا جيدا. إلى اللقاء. إلى اللقاء. يغادر الأطفال لقاطرة نحولة ويقولون: هيه. تقول النحلة: أسمع صوت الأطفال قادمون. مرحبا يا نحولة. أهلا أهلا بالحلوين، هل أنتم على استعداد للإجابة عن السؤال؟ بكل تأكيد. إليكم السؤال. ذهب رجل إلى البئر للحصول على الماء، نظر بالبئر وتفاجأ أنه ينقصه شيئا للحصول على الماء. فكروا يا أطفال مع الرجل ليستطيع أن يؤمن الماء. ماذا ينقص هذا الرجل حتى يستطيع الحصول على الماء من هذا البئر؟ انظروا جيدا بالصورة التي أمامكم. فترد ليلى ومها:
لا يوجد هنالك حبل. وترد النحلة: انظري للصورة جيدا، الحبل موجود بالرافعة. فترد مها: إذن لا يوجد دلو في البئر. فترد النحلة: أحسنت، وهذا هو الدلو الذي يحتاجه الرجل. والآن أنتم تستحقون كيكة البرتقال، لقد صنعتها لكم يا صغار. يفرح الأطفال وليلى ومها ويقولون: يا إلهي، منظرها رائع وجميل. فترد النحلة: وطعمها ألذ. شكرا يا نحولة. وغادر الأطفال وليلى ومها القطار بعد أن تعلموا شيئا جديدا في يومهم هذا. ويقول قطار المعرفة: عودوا إلى بيوتكم بسرعة قبل أن يحل الظلام. تقول ليلى ومها: حسنا. ويقول الأطفال: هيا بسرعة للبيت قبل أن يحل الظلام. ويرد قطار المعرفة: أما أنتم يا أصدقائي، ألقاكم في يوم آخر ومعلومات جديدة وممتعة. تصبحون على خير.